السلام عليكم يا احلى اصدقاء. قبل كل شيء احب اذكركم like للفيديو، والما مشترك يشترك بالقناة. حبايبي، مثل ما طلبتوا صورت لكم مجمدة 10 قدم، المجمدة العمودية، نظام تجميد مبخخ، ماركة جويلز، ماركة ألمانية، ضمانة 3 سنوات، ماركة كلش حلوة ومرتبة. طبعا المجمدة 6 مجرات، اللي يسأل عن عدد المجرات 6 مجرات بالطول، مثل ما تشوفون مجراتها كلش حلوة وواسعة ومرتبة. طبعا ال material مالها، المتانة مالتها كلش عالية. المجمدة سعرها 350 ألف دينار، توصيل داخل بغداد 5000. للحجز والاستفسار راح تلقون رقمي بالوصف، متوفر واتساب. تحياتي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.